الغالي تعال شوف معي بال G 700 ال auto park. شوف ما شاء الله، بتحدد وين بدك السيارة، وين بدك تنزل، وهي مباشرة بتقوم بشغلها. شايف كيف بتبدل الأماكن بقى حسب المكان APA فاضي. activated. Be aware of your surroundings. شوف ما شاء الله، هيدي كله من شان راحتك، تاخذ القياسات، تاخذ الأبعاد، وبتصف على مهل مهلة. شوف بدون ما تلمس دركسيون أبدا أبدا. هيدي الميزة بال Jetour G 700. إذا عندكم أي استفسار فيكم تعملوا Parking زيارة completed. للوكيل، وأهلا وسهلا فيكم جميعا.